بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم مرة أخرى على قناتنا. الكثير منا لديه مثل هذا الشبشب منزوع. لاحظوا معي، عند وضع هذه القطعة في مكانها تخرج بسهولة. طبعا الحل، كل ما نحتاجه هو علبة هذه البيبسي. لاحظوا معي، نحتاج هذه القطعة فقط. أنا قمت بانتزاعها. هذه هي القطعة، لاحظوا معي. أقوم بقصها من هنا بهذا الشكل بواسطة السكين أو أي أداة حادة. أقوم بفتحها بهذا الشكل وندخل هذه القطعة ونخرجها من الطرف الآخر الشبشب. لاحظوا معي، سأقوم بإدخال هذه القطعة هنا. لاحظوا بهذا الشكل. طبعا بعد إدخالها أقوم بإغلاقها هكذا. سأقوم بتجربتها الآن. لاحظوا، أصبحت جدا قوية. شكرا على مشاهدة الفيديو. أرجو دعمكم للقناة والاشتراك، تشجيعنا